كطباخ أحب كل النكهات الجديدة، أحب المكونات الغريبة، وأحب البساطة عقب الطبخ في المطعم طول اليوم. فسويت لي مطبخ خاص للتجارب والتطوير بعيد عن طبخ المطعم. حياكم على الطابق الخامس. السلام عليكم، حياكم مرة ثانية في الطابق الخامس. اليوم وياي صديق عزيز حبيبنا عمر. هني عمر يحب الباستا، فقال لي اليوم انا مليت من الباستا الحمراء، مليت من الباستا البيضاء، مليت من حتى مليت من الشكل الباستا العادية. ايه، فهذا غريب بالنسبه لي. انا اشوفه بالسوبر ماركت اخاف. هذه ما في شيء. هاي تيجاتيلي هي باستا مصنوعة من الطحين مع البيض، فبتشوف عليها نقاط، فهذه الفرق فيها. اوكي. فبتشوف ان نكهتها غير، يعني حتى تكويناتها غير. انا اليوم اختاريت لك التيجاتيلي، واختاريت لك اني بسوي لك صوص ان شاء الله اللي هو بيست مال اللي هو سكامبيني، شرب سكامبيني اللي هو ربيان. نعم. مع صوص تقريبا شبه شفاف، لا هو صوص احمر ولا ابيض. بالضبط. صوص نشا بيكون تقريبا مع. ترى انا عندي تجارب الخاصه مع الباستا، بعمل بالبيت مرات حلو. باستا حمراء او بيضة او تخلطهم مع بعض. بالضبط، بس انه باستا بدون لون، لا ابيض ولا احمر. اصلا الباستا في ايطاليا الباستات السهله غير الباستات الطماطم، هو مثلا باستا زيت زيتون، باستا ثوم، وهذه جزء من الباستات اللي موجوده. اوكي. عاده دي الباستا يستخدمون فيها واين بالخارج، بس احنا كمسؤولين ما نستخدمه. فبنسوي تكنيك جديد، بنحاول ننكهها زياده. بننكه اول شيء نبتدي نسخن الماء الحار. نعم. هاي عندنا الماء الحار يغلي، لازم يكون يغلي. لازم يكون يغلي. ننتظر عليه دقيقتين بس عشان يرجع حق. ايوه تمام. عشان يرجع حق درجة الغليان. فطور ما بيغلي انا ابغى انكه الماء، لان انا الماء بستخدمه بيكون اساس حق الوصفة اللي عندنا. فانا اول شيء بحط فيه، هاي عندي قصن ريحان اوريدي مستخدمين الريحان، هالقصن ماله، فانا باخذ لي بحط لي قصن واحد داخل. أوكي. عندي قصون زعتر. اوكي، باخذ لي اللي تبي. اوكي. ينفع الزعتر ناشف ولا لازم ولا يصير خاطرك طيب؟ هاي زعتر ناشف. حلو فيك انك يعني ما في عندك تقيد بالوصفات، تبتكر الوصفه طعم. الواحد شنو اللي في خاطره؟ انا وانت اللي بناكلها، مو بحد غيرنا اللي بياكلنا. صحيح. والوصفات ترى هي ابتدت بوصفه يمكن واحد، بعدين مثلا كمثال خلينا ناخذ البيض. نعم. واحد ياكل صار لك بيض، اليوم الثاني قال لك خل احط لي جبن، اليوم الثاني خل احط لي شو اسمه، فصارت اومليت جبن وطماط وخضره. فكل يوم تتغير، فكل شيء قابل للتطوير. بالضبط، فكل شيء يتغير. نعم. فكل بساطه هني حطينا البهارات اللي احنا نحبها. انا احاول دائما افصل البهارات. كمثال اذا انا بطبخ ايطالي اخلي بهارات ايطالي، اشيل البهارات العربيه من الموجوده عشان ما يبتدي يختلط عليه الطعم، وعشان انا اقدر استمتع في المكون. يعني ما تستخدم العربي ابدا قصدك ولا؟ بداية الأيام إذا أنا ما أعرف المكونات الموجودة أنصح إنك تفصلهم. أوكي. في أمور بين البينين موجودة، يعني الملح الفلفل هاي موجودة أكيد موجودة عالميا في كل مطبخ. إي نعم، طريقة استخدامها موجود في كل المطابخ، موجود نعم. بينهم وبين بعض. اللهم في البداية تعلم أنت الأساس، وبعدين تقول والله أنا خاطر أسوي لي باستا ويمكن أضيف لي كمون. ليش لا؟ هاي باستتك. هني يبتدي شيء يسمونه فيوجن، اللي هو خلط المزيج بين المطابخ العالميه، هاي يسمونه الفيوجن، وهذا الترند اللي قاعد يدش علينا في العالم. جميل. فعندنا الحين الماي يبتدي يغلي. قبل هنا انا مملح الماي. يعني في خلاف بيننا، يقول لك مرات ملح الماي، مرات يقول لك لا تملح الماي. لازم تملح الماي. لازم تملح الماء. اوكي. يعني انا على تجاربي هني في المطبخ جربت ما ملح. انت اذا ملحت الماء خلص الباستا طلع لها طعم. فانت ملح فنص الطبخه خلصت. يا سلام. بيطلع لك طعم. انت تقدر تسوي تحط صوص في الصوص، تحط ملح وتحط بهارات. نعم. بس الباستا ما بتكون فيها فليفر. لا، مثل احنا في مطبخنا العربي ناخذ مثلا العيش ونحط فيه دارسين ونحط فيه هيل ونحط وهو عيش ابيض، فنبي ننكه هذه، فنقدر ننكه نفس الشيء الباستا. فهني الماي بدا يغلي، حطينا فيه ماي تقريبا حق شخصين بننزله. حلو. بس وبنخليه يغلي. في نفس الوقت بنشغل لنا الغاز الثاني.
اتوقع حق الربيان. حق الربيان. حلو. المقادير اللي عندنا اليوم، عندنا ربيان، عندنا بقدونس، عندنا فلفل، عندنا زبده، عندنا ثوم، عندنا ليمون، عصير ليمون، عندنا قشر ليمون وملح والبهارات العاديه. قشرين بس القشر بمبروش بالضبط. قشرنا قبل انا طالعه من اول حلقه بس مو عارف شنو هو كانت الفكره ان نبي نخليها عطريه للباستا. يا سلام. مو شرط الباستا اللي احنا متعودين عليه، وخاصه اي شيء سي فود يحتاج حمض. احماضه بتطلع طعم بالضبط. اكيد. فنسخن الطاوه. نضيف له زيت كميه حلوه، ننطره بس انه يحر بالضبط يسخن، ننطر عليه شوي. قاعد ننطر الباستا. هذه الباستا ابتدت في ايطاليا. جميل. وتالي يوم هاجروا الايطاليين راحوا على امريكا خذوها وياهم. في امريكا في بعض المناطق ما كان عندهم ربيان، فاستخدموا نوع من الربيان يسمونه سكامبيني. شنو هذا بعد؟ فصيله من فصيلات الربيان، بس احنا الحمد لله في الخليج عندنا ربيان متوفر بكثره. فالربيان هاي موجود، نقدر نستخدمه في تقريبا في اي وقت من السنه موجود عندنا الربيان. والوصفه ما تاخذ يمكن حتى 10 دقائق عشان نجهزها. ما شاء الله. اول شيء نحتاج قبل ما نحط الربيان نبتدي مع الثوم. مثل ما تشوف الثوم هني مقصصينه وحاطينه في زيت. جميل. نحطه في الزيت عشان ما يتغير طعمه. عمر تحب الفلفل والله؟ طبعا. فلفل؟ طبعا، بس ما ادري انت اذا ما تحبه عادي. بالعكس، هذه كل ما زيت فيها الفلفل كل ما تعطيك طعم احلى. بالضبط. فرائحة الثوم مع الفلفل لحد الان. شوف انت مثل ما تلاحظ الثوم بسبب احنا مقصصينه صغير على طول نبي نرفعه على النار. اوكي. طيب يصير مهروس وهرس مثلا؟ والله حق ذي الوصفه تقدر انت في البيت تقدر، ليش لا؟ بس انا ما افضل اهرسه، تقدر تقصصه شرايح. قصصه شرايح بعد يطلع عندك اوكي فظيع. انا بالعاده اذا يعني بسوي باستا بالبيت بقصصه شرايح، احب طعم ترى يفرق. المكسور الشرايح هذه دائما يفرق. زين كل واحد واللي هو اللي يحب يرغبه. اوكي. انا الحين بضيف له الربيان. بحط الربيان كله. الربيان بنطبخه مرتين. حلو. انا قبل لا احط الباستا واسوي الصوص ابي طعم الربيان ينكه لي الزيت نفسه. بعدين عشان اذا حطيت الباستا وسويت الصوص الزيت بينكه لي الباستا والصوص بينكهها لي طعم جميل. هل في حجم معين للربيان ولا اي حجم يعني والله صغير؟ المتوفر عندك المتوفر. السوق اخذه يعني. هذه الوصفه ما تفرق. اوكي. زين. الربيان عاده في الطابه ترى ما تحتاج اكثر من دقيقة واحدة بس دقيقة واحدة بس تبي تعطيه لون. اوكي. شوف شاي صب لنا شاي، دائما شاي. نسينا الشاي ترى، جابوه من وقت بس نسينا. انا ما اشتغل بدون شاي. لازم شاي. حتى لو تشوفه بس على الاقل هذا انه عندي. بعدين شاي تي كلاب. طيب بالعافية عليك. كيفك؟ بالعافية. هذا الباستا ما احتاج انك تنطبخ بعد. اي نعم. طباخ كامل. هل في وقت معين عشان نعرف كم يبي لها الباستا مثلا؟ شوف كل واحد وذوقه. الستاندرد العالمي الدنتي اللي هو اللي الحين في طقه في الباستا. طق يعني قصدك شويه بس. الحين يابسه. بس احنا كعرب دائما نحبه لين. بس هذه انت ذوقك العام، انت شو تحب؟ تبي لين طبخه زياده، تبي في طقه خله فيه. حلو فيك ستايل الطبخ والله شيء كويس. لا في ناس يقول لك مثلا تخاف، يقول لك لازم 10 دقائق خلاص 10 دقائق. لا ما فرق. اذا زيدت تخاف تخرب الطبخه كامله. فهمت علي؟ يعني ساعات يعني انت ساعات تروح اماكن تكتشف اشياء تقول شلون سووها؟ هل تتوقع يعني ساعات واحد بخبره وفي ساعات مرات كثيره تكون بالغلط وتزبط معاه. كمثال انا يمكن في الجامعه مره قاعد اسوي وصفه صوص مشروم. اوكي. والمساعد اللي معاي كان في المطبخ فهو اللي اعطيته انه يجيب لي البهارات من المخزن عندنا في الجامعه. اي نعم. فالوصفه فيها ملح، حطيت ملح اذوق ما تملح، رشيت ملح اذوق ما تملح، ثالث مره املح وحطيت كميه كويس زينه ما في
اذوق طعمه. تعال هذي رشيت، تعال هاي سكر. تلصق. يعني ساعات انت تعرف بس بسرعه ما قاعد تدري ايش قاعد صح يصير، فتصير كذي الحركه. طيب شو صار بعدين؟ رشيت ملح، قلت انا برش ملح واشوف تضبط والله ولا نرميها. يوم رشيت الملح ملحته، السكر مع الملح تعادل، يسمونه امامي، تعادل النكهه. ايش كانت الوصفه طيب الطبخه؟ كانت صوص فلوتي، مشروم فلوتي صوص. اوكي. فمعروف طعمها، بس انا الحين صرت من اسوي مشروم صوص فلوتي لازم اضيف سكر بسبب الغلط. بسبب الغلط اللي ارتكبته، يعني اكتشفت طعم جديد. انا بالنسبه لي صار طعم ألذ. سبحان الله. مثل ما تشوف بدا يتغير لون الربيان. بس ترى اخذ اكثر من دقيقه، يعني عادي نقدر. انا مقصر النار عشان اسولف وياك بس. اوكي. لو انا كنت بروحي بزيد النار فياخذ بس دقيقه. ما بياخذ وقت. مثل ما تشوف قاعد اقلبه. اوكي. زين انا الحين بشيله. مثل ما يعني نص تسوايه مو بالضبط، نص تسواي، لان انا برد ارجع. مثل ما تشوف انا اقدر واكبه كله في الصحن. بس انا ما كبيته لان ابدي الزيت الثوم الفلفل، طعم الربيان يتم في المقلاة. احنا نسميها بالاردن مقلاة او قلاية. احنا عاد في البحرين الغين والغاف عندنا ترى مضروبين ببعض. مضروبين ببعض، فاحنا طاوي اسهل لنا كالبحرينيين. انا كثير كلمات ترى اول ما جيت على الخليج يعني ما كنت ابدا اعرفها. يعني يقولوا قدامي طابي بس ما اعرف شنو الطابي. زين الباستا اولموست دان. اوكي انا ايش بسوي الحين؟ بس بسوي الصوص. فايش بسوي؟ باخذ لنا ملعقه، ببتدي اشيل من مية الباستا نفسها. مية الباستا مثل ما تشوف. هاي تقريبا ملعقتين من ماي الباستا. اوكي عندنا هني هذه جاهز. شوف شلون طعم الحين 100% طعمه ربيان، طعمه جارليك، طعمه موجود. ايش هذا اللي بنحطه؟ زبد. بضيف هني الزبد هو بيكون اساس حق الصوص اللي عندي. جميل. شوف ريحته بدأت تتغير كل ما تضيف شيء قاعد يتغير عندنا. افكر احط شويه كريمه كلش نكبه. هاي كريمه طبخ. بحط كلش نكبه. انا بس ابي هاي تعطيها لون ممكن مثلا. انا ابي طعم الحلال. ما احتاج شيء زياده. فابتدي اخلط اللي موجود. وبدا يصير صوص لونه اصفر اللي هو بسبب الزبد. هذه الحين عندنا 90% جاهز. 90% جاهز. هذا الليمون على ما اعتقد. عصير ليمون. احط كميه حلوه من عصير الليمون. اروح عليه. الحين افضل وقت انه نضوف. الحين ما فيها ملح، ما فيها، بس على الاقل نشوف المواد الرئيسيه. مثل ما تشوفها حامضه حلوه. ايش بنسوي الحين؟ بناخذ حتى فعلا طعم الربيان موجود. بناخذ الباستا دايركت الصوص ننزلها. عندي الباستا الحين انطبخت. انا بكمل طباخ الباستا في الصوص. نص طبخه يعني. بالضبط. الحين بكمل طباخها في الصوص نفسه. الصوص اللي موجود. زين هاي خلصنا. زين ما شفتك حطيت بهارات معينه الحين ما بحرها مثل ما تشوف الصوص للحين عالي. انا اوريدي ضفت ملح في الماي. فما احتاج ما اعرف شنو الطعم لين اتاكد ان كل شيء ينزل. التمليح سهل انك تعدله، بس لو زيادته بتتورط. طيب يعني احنا مقبلين على رمضان. اي نعم. شنو تنصح الناس يعني الناس شلون تذوق الاكل او شلون كذا؟ يعني شلون تطبخ من غير ما تذوق قصدي. انا سالت خالتي ربي يحفظها من سنين اول ما ابتديت. كان عندك فضول شلون؟ اي لان الحين انا صايم بطبخ حق روحي فطور. كنت في الجامعه وفي الثانوي شلون بذوق الاكل قبل. قالت لي تعلم تشم. يا سلام. ريحه الاكل تتغير كل ما ضفيت بهارات. حطيت ملح بعد يتغير طعمه. حتى الريحه تتغير. بالضبط. الحين تقريبا عندنا الصوص شبه جاهز. ناخذ الملعقه بس نشيك.
الصوص. تفضل تبي تجرب؟ اي والله هاي معلقتي موجود. تفضل. موجود. اوكي. في هذه المرحله شو بنسوي؟ بنحط المواد النهائيه اللي عندنا. عجبني طعم الحموضه اللي داخله. انا بحط بقدونس. برد ارجع والربيان عقب دقيقه. هذا بقدونس مفروم بس ها؟ بالضبط. هاي بقدونس مفروم. هاي عندك الباستا، عندنا نحط لها جبنه بارميسان على كيفك. يا سلام يا سلام. في ناس يقول لك انا ما احط جبن مع اي شيء سي فود، بس انت تقدر تاخذ راحتك في هالموضوع. اذا تبي الصوص اخف تقدر تشيل منه. قلل الماء في البدايه. يعني حتى تقدر تشيله يصير سوب عندك، تقدر تستخدمه. تقدر تستخدمه مثل ما هو. انا عاده في الباستا ازيد الصوص. تحبه مرقه يعني؟ مو بشرط اني انا احبه، انا شخصيا احبه اقل، بس دائما احبه ازيده لان ما اعرف اللي بياكل يحب صوص زياده ولا ناقص. والله ناقص. اقدر اشيل الباستا منه وانتهى الموضوع. هني برجع الربيان. زين. واخر شيء باخذ اوراق ريحان. المطبخ الايطالي بدون ريحان مو مطبخ ايطالي. فبناخذ شوي اوراق ريحان. نقطعهم. بالضبط. قطعهم بيدك، ما تحتاج شيء ثاني. انثرهم. حلو. نعطيها خلطه نهائيه. وهذه السكامبيني. وصالح متى بلشت تطبخ؟ انا اول مره دخلت المطبخ كنت صف الثالث، 9 سنوات. 9 سنوات. كان عمري 9 سنوات في مطبخ يدتي الله يرحمها. رحمه الله عليه. سلمى. وهذه عندنا السكامبيني جاهزه. اضيفها بعد اخر مره يا ابي اضيف لها. لها اسم الطبخه هاي ولا يعني هل هي ابتكار ولا موجوده؟ موجوده. هي موجوده. انا تعرفت عليها يمكن تدرس في امريكا. فانا كنا متعودين هنا بالخليج ان نشوف اللي هو الباستا البيضاء، بنشوف نعم. الباستا الحمراء بس. بالضبط. بس باستا بدون صوص ما شفتها. بالضبط. فهذه الصوص مالها صوص ليمون. انت خاصه تحب السمك تحب الفلفل، فهاي تعجبك ان شاء الله. ان شاء الله. فهذه اكيد تعجبني الريحه لحالها. هذه شهي. خلاص وقفنا بنوقف ناخذ لنا صحن وصحون تغليف. خلاص خلصت الطبخه؟ خلاص بس هذه سلام. زين. ناخذ لنا روح من الصحون تغليف. ناخذ تبي هذه اسهل ممكن؟ هذا اسهل اليوم. والله؟ هذه باستا. انت بتصفيها من الماء. بالضبط. انا برجع الصوص عقب شوي. بس بعد ما تشكل بالضبط. انا على كيفي ابي الصوص فوقها. اوكي. ما ابي الصوص تحتها. شكله شيء عدل. ان شاء الله يعجبك البرنامج. ان شاء الله. زين. شوف عندك تشوف ساعات احنا في المطاعم تقول شلون الصحن مرتب. حاول ترى ناخذ راحتنا وقت اللي بنحط تقديم الطبق تقديم الطبق، وبعدين ننظف الصحن بكل اريحيه. بالضبط بكل بساطه. وانا عندي الحين هذا باستا شغلها تقريبا كامل. اوكي. وارد اصفه. بعدين باخذ. شو انا واحد من الناس احب الاكل يكون مرتب، ما احب اكل وهو معفشك. هو على الذوق يعني. انا كطباخ بالعكس تحبه ما اخذه من الطابه بحطه قدام التلفزيون وتاكل من الطاوله. والعيال وزوجتي قاعدين وبس واحنا بناكل. يعني حتى في البيت ويا الوالده نفس الشيء. احط كل شيء في الجدر قدامنا كلنا والكل ينشب له. ما يحتاج تكلفه في الموضوع، لان احنا متعودين في المطعم ان نرتب. فساعات انت كطباخ خلاص اللي ما تبي. اوكي. انا مثلا عندنا في الاردن شيء يقول العين تاكل قبل الفم. طبعا العين هي اساس يعني شيء رئيسي في اختيارك للاكل، نوعيه الاكل. بالضبط. انا الحين بس بحط الصحن ببساطه. اسهل طريقه حق تنظيف الصحن عندك الفينس. اذا عندك الصحن نوع اللي يلمع اللي ما الصحن ما يلمع الصحن. اكيد. تاكد دائما الصحن منظف من جميع الجهات. اوكي.
عندك هذه باستا وناخذ شيء ناخذ عليه قشر يقول احنا استخدمناه اثناء الطبخ ما اتذكر. لا ما ضفته بس هو للزينه لان لو حطيته في الطبخ يصير مر. فهو عباره عن للزينه. بالضبط حتى تقدر تضيف فلفل. احنا في البحرين عادي يعني بنضيف لومي اسود ما عندك والله اشكال عادي. بس هذه اوثنتيك ريسبي. الحين عندك الصوص بزياده مثل ما قلت لك انا ما ادري انت تحب صوص زياده ولا لا. فانا سالت تبي صوص زود؟ والله ما تبي صوص. ما جربت الاكل ما يعني بس انت عاده بالنسبه لي احب اجرب كل شيء. انت عاده اقدر اضيف شوي هذا عجبني شكله. روح شنو ذي؟ فلفل احمر. حطينا فلفل زين فبضيف عليه صوص زياده عشان يعطيني لمعه. يعطيني شكل وطعم اكيد يعني. اكيد كل شيء طعم فوق طعم. هذه عندنا فهاي عندنا السكامبيني وايد حلو. هذه هي جدا جميل. نجربها ان شاء الله. جدا طيب. برز شوكتك. يلا. خليتني اشرب حتى شاي. والله ما شربت. وايد السولف. يلا انت تحب تشرب بارد. حياك. يلا عليك بالعافيه. مثل ما شفت الطبخه كلش سريعه ما ياخذ لها وقت وان شاء الله تعجبك يا عمر وتعجبكم. أكيد. يا جماعه الخير اذا عجبتكم هالحلقه لا تنسون تسوون لايك وسبسكرايب وشير اهم شيء وكتبوا لنا اي تعليقات انتم تشوفونها وشنو الافكار اللي انتم تبونها. في الحلقه السابقه قالوا لي شنو نقدر نغير في الوصفه فانا بس هاي الشيء الاخير اللي ابغى اقوله عن هذه الوصفه. تقدرون تضيفون زيتون، تقدرون تضيفون تشيري توميتوز، تقدرون تضيفون انواع ثانيه من الفلفل، تقدرون تضيفون اعشاب ثانيه. مسموح طبخكم، اخذوا راحتكم، اخترعوا اللي تبون فيه. والسلام عليكم.